واش الدراري مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ايت سليمان مات. وصلنا دابا للجزء رقم 17 من الدرس ديال لي ستركتور الجبريك. بالضبط وصلنا لابارتي ديال لي جروب. يعني ديجا قلتها لكم في لا فيديو قبل، قلت لكم اننا غادي ندخلوا دابا شويه للمعقول. يعني غندخلوا شويه هذا الشيء ماشي صعيب، يعني ما نقولش لكم انا صعيب، ولكن غير هو الفقره اللي صعيبه في الدرس. اما هو الدرس كامل سهل، ولكن الفقره اللي صعيبه فيه هي هذه. المهم حنا غادي نشرحوها مزيان، والطريقه اللي غندير عاوتاني والطريقه باش كنخدم ديما هو انني غادي نشرح لا ديفينيسيون مزيان حتى تفهموها. يعني نحفظها لكم بهذا المعنى هذا، وعاد غادي ندوز لواحد ليكزومبل اللي غنطبق فيه. يعني غيكون غير ابليكاسيون اللي غنطبق فيه داكشي اللي قلت لكم في الديفينيسيون. غيكون اكزومبل بسيط بزاف، يعني ما غنحاولش نقلب على دي زيكزومبل اللي هو كومبليكي باش زعما. وانا بغيت غير نجسد هادشي اللي قلت لكم في الديفينيسيون في داك ليكزومبل. المهم الا جاب الله طولت في لا فيديو غادي نقطعها وغندير بارتي ثانيه نكمل فيها ليكزومبل. الا ساليش راه مزيان. هو اصلا غادي يكون كما قلت لكم اكزومبل بسيط، يعني غنحاول نزرب عليه. المهم هو انكم تفهموا، هذا هو المهم. المهم الدراري دابا ندخلوا في الموضوع. لي جروب غادي نقراو ديفينيسيون. قال لك اسيدي اون دي كان لونسومبل جي، يعني هذا واحد لونسومبل جي موني دي لوا انترن، فيه واحد لوا انترن اللي هي ايطوال ايطان جروب. كنقولوا ان واحد لونسومبل جي فيه هذا القانون ايطوال ايطان جروب سي سورمون الا تحققوا عندك 3 ديال الشروط، ما عندكش 20، عندك 3 ديال الشروط اللي خصك تحفظهم. وباش غتحفظهم بالتمارين. التمرين الاول غتخدم، غتطلفوا الورقه مثلا، غتحط الورقه قدامك كتقول شنو هما الشروط. غتحط واحد الورقه دير بور مونطري كان اونسومبل ايطان جروب il faut montrer 3 choses. يعني انت كل واحد والطريقه باش كيكتب الحاجه تكتبها بالطريقه باش غادي تفهمها. il faut montrer 3 choses. لا بروميير سي ايطوال اي اسوسياتيف، يعني غادي تبين ان هذا القانون اسوسياتيف ديجا شفناه. يعني اللي ما فهمش اسوسياتيف رجع لي فيديو قبل، ما عرفتش بالضبط فين كاين، ولكن درناه وشرحناه مزيان. والحاجه الثانيه يعني لا دوزيام شوز اللي هي تبين ان جي ادمي ان اليمون نوتر بو ايطوال، يعني تبين ان هذا لونسومبل فيه واحد ليليمون نوتر، واحد العنصر محايد. والحاجه الثالثه اللي هي توت اليمون دو جي ادمي ان سيميتريك، يعني اي عنصر خديتيه من هذا لونسومبل فاش خدامين جي ديما كتلقى عنده واحد المماثل اللي هو سيميتريك. دابا كاين هاد 3 ديال الحوايج. الا قال لك هو في التمرين مونطري كان اونسومبل ايت ان جروب يعني ما قالش لك كوميتاتيف. الا قال لك مونطري كان اونسومبل ايت ان جروب غتبين لي هاد 3. يعني غتشوف واش هاد القانون اسوسياتيف، غتاكد منها. الا لقيتيها اسوسياتيف مزيان. غتشوف واش جي عنده واحد ليليمون نوتر، لقيتيها مزيان. يعني كل انت كيفاش غدير في الورقه ديال الوسط غتحط هاد 3 هاد لي كونديسيون. هاد الشيء لا ما حفتيهمش، نطلع الورقه شويه باش تبان. هاد الشيء لا ما حفتيهمش، الا حفتيهم بلا ما تحطهم في الورقه غتبين اسوسياتيف. غادي دير واحد الكروا بحال هكا، يعني راك درتيها. غادي دير جي ادمي اني ليمون نوتر، لقينا مثلا كيقبل واحد لي ليمون نوتر غادي نديرو ليه بحال هكا. ولقيتي هاد توت ليمون من جي ادمي اسيمتري كندير ليه بحال هكا. دونك بين 3 ديال لي كونديسيون اللي قال لك. دونك راه هذاك لونسومبل اللي قال لك راه عيطان جروب فقط. ولكن الا بغيتي تزيد هي لا سويت ديال 10. الا بغيتي تزيد، الا قال لك مونطري كان جروب مونطري كان اونسومبل ايطان جروب كوميتاتيف، يعني تبادلي، كتزيد واحد الشرط اخر، يعني كيوليو 4 ديال لي كونديسيون. 4 غادي تزيد هذا الشرط اللي هو خص يكون هذا ايطوال كوميتاتيف. يعني دابا الشروط راه باينين وواضحين. الشرط الاول كاينين 3 ديال الشروط. الا قال لك مونطري كان اونسومبل ايطان جروب، الا قال لك ان جروب كوميتاتيف كنزيدو الشرط الرابع. يعني جروب بوحدو 3 ديال الشروط. الا طلب منك لا كوميتاتيفيتي كتزيد لا كوميتاتيفيتي ديال القانون. الا قال لك كاين يقدر يقول لك يعني ما تمشيش لشي تمرين وتلقى ابيليان، راه ابيليان هو كوميتاتيف. الا قال لك مونطري كان اونسومبل ايطان جروب ابيليان كوميتاتيف، راه نفس الحاجه. دابا انت كاين شي دراري اللي كيعرف شنو هي كوميتاتيف وعارف كيفاش يبينها، كيمشي لشي تمرين ولا شي اكزام كيلقى مونطري كان جروب ايطان كان اونسومبل ايطان جروب ابيليان، كيقول هذا الشيء ما عمري ما قريت هذا ابيليان هي كوميتاتيف السينونيم ديالها. يعني بحال الا قال لك مونطري كان جروب مونطري كان اونسومبل ابيليان ايطان جروب ابيليان، راه بحال قال لك مونطري كان اونسومبل ايطان جروب كوميتاتيف ابيليان نفس الحاجه. كما قلت لكم جروب بوحدو كاينين 3 كونديسيون. الكونديسيون الاولى شنو هي؟ هو انك خصك تبين ان داك القانون اسوسياتيف. القانون اللي كاين في داك لونسومبل ديالك راه اسوسياتيف، هذا هو الاول. الثاني كتبين ان داك القانون عنده واحد ليليمون نوتر، العنصر المحايد. الثالث اي عنصر خديتيه من داك لونسومبل عنده واحد سيميتريك.
اي عنصر خديتيه من داك لونسومبل فاش خدامين كتلقى عنده ان سيميتريك. هادشي الا قال لك مونطري كان لونسومبل ايت ان جروب، الا زاد لك الشرط ديال مونطري كان لونسومبل ايت ان جروب كوميتاتيف كنهبطوا هاد الصبع كيوليو 4، كتبين ان داك ايطوال اي كوميتاتيف. 4 ديال الشروط. لاسوسياتيفيتي بالنسبه للجروب كوميتاتيف 4 ديال الشروط. لاسوسياتيفيتي، اليمون نوتر، سيميتريك، لا كوميتاتيفيتي. الا كاع انت بغيتي حل مزيان كل صباع كتب فيه هادو. هنا مثلا غادي تكتب فيه اسوسياتيف، هنا لي ليمون نوتر دير غير غتعرف انه نوتر كنربطوا ليه ب سيميتريك دير اكس موان 1، وفي كوميتاتيف دير هنا كوميتاتيف وهنا اسوسياتيف اكس موان 1. يعني او اون فوا تجيب شي تمرين تشوف غير صباعك غيبان لك البلان. هادشي غير الا بغيتي، يعني هادشي طريقه وصافي الا بغيتي باش تسهل عليك الحفاظه ديال هاد الشروط. علاش من بعد غادي يزيدوا شروط اخرين، غادي يزيد لانو، غادي يزيد الكور، يعني غيتخلطوا لك الشروط. وهذه من بين الطرق كل واحد الطريقه باش كيحفظ، هي راه ساهله باش تحفظهم، والطريقه يعني اللي كاينه باش تحفظهم والواعره هي بالتمارين. اي حاجه كتحفظ بالتمارين، الماط كتحفظها بالتمارين ماشي بالحفاظه ديال انك تهزو تبقى تقول وتبقى تعرضهم. هذيك ماشي حفاظه ديال الماط. الحفاظه ديال الماط كتكون بالتمارين، يعني غتخدم غير شي 10 ديال التمارين 5 ديال التمارين على لي جروب، ما عمرهم ما يتنساو لك باقي هاد لي كونديسيون. كما قلت لكم هادو هما لي كونديسيون. دابا غادي ندوزو لاهم حاجه اللي هو لابليكاسيون اللي قلت لكم غادي نديروها. الى ابليكاسيون باينه وواضحه على بركه الله. غادي نبداو هاد لابليكاسيون ديالنا. نطلع هاد الورقه باش تبان لكم مزيان. غادي ناخذوا كيلكو سوا واحد اكس ايغريك ابارتيان زد او كاري، وعندك معرفه بهذا الشيء اكس ايطوال ايغريك est égal à x plus y moins 2. ها هو السؤال السيدي قال لك montrer que z étoile est un groupe abélien. علاش درت ابيليان؟ يعني باش غير تستوعبوا هاد الكلمه ديال ابيليان هي كوميتاتيف، نفس الحاجه، ما كاين حتى شي فرق ما بين ابيليان وكوميتاتيف، نفس الحاجه. دابا الا بغيتي كما قلت لكم الشروط اللي كاينين، الا بغينا نبينوا ان واحد لونسومبل انه جروب كوميتاتيف ولا جروب ابيليان. الشرط الاول غتبقى تخدم بحال هكا، ولكن غير حاول تزرب، يعني بحال دابا في ليكزام وداكشي حاول تزرب شويه، ما تبقاش تكتب بحالي انا علاش ما عندكش هاد الوقت كامله. غادي نديرو اسوسياتيفيتي، غادي نبينو لاسوسياتيفيتي. كيفاش كنبينو لاسوسياتيفيتي؟ هادشي ما بغيتش نعاود نذكرو، يعني الا ما شفتيش سير رجع شوفو. شنو هي لاسوسياتيفيتي؟ اللي هي التجميعيه. كتاخذ 3 ديال لي زيليمون كتشوف واش فين ما حطيتي الاقواس ما كيتبدل والو، يعني كنقولوا كالكو سوا اكس ايغريك زد ابارتيان ا زد. خصنا نبينو il faut montrer que x étoile y étoile z كيساوي x étoile y étoile z. هادشي اللي خصنا نبينو. يعني الاقواس بحال قلتي ما عندهمش شي قيمه، يعني بحال قلتي هنايا هذه بحال حطيتي الاقواس هنا بحال حطيتي الاقواس هنا ما كيتبدل والو. هادشي حنا اللي خصنا نبينو. كنبداو من هذا الطرف كنبقاو نحسبوه حتى كنوصلوا لواحد البلاصه، عاد كنرجعوا لهذا الطرف كنبقاو نحسبوه حتى كنوصلوا لواحد البلاصه وكنقارنوا بيناتهم. ها نتوما غادي تشوفوا كيفاش كنجاوبوا على لاسوسياتيفيتي اكس ايطوال ايغريك ايطوال زد. المهم واحد الحاجه بعدا قبل ما نجاوب، حاول انت هنايا وقف لا فيديو كمل لاسوسياتيفيتي، شوف واش غتلقى داكشي اللي غنلقاه انا. دائما بقاو ديروا بحال هكا، يعني اي ابليكاسيون درت حاول انت توقف لا فيديو جاوب في شي ورقه وستيلو، يعني ماشي غير تتفرج باش كلشي يخدم. حيت المعلومه الا بغيتي تبقى في دماغك ديما خصك تحاول ما امكن ما عرفتش كيفاش غادي نقولها لكم، بحال قلتي تستعملها بكاع الحواس اللي عندك، يعني تسمعها وتشوفها وتكتبها المهم وتصنت ليها، يعني كاع الحواس حاول ما امكن. المهم اكس ايطوال ايغريك كتساوي اكس ايطوال ايغريك كتساوي اكس بلس ايغريك موان 2 اكس بلس ايغريك موان 2. الاقواس يعني كاينين داخل ديال الاقواس نديروا الاقواس ايطوال زد، هذه ما غاديش تبدل. دابا بالنسبه عندك واحد العنصر ايطوال واحد العنصر، يعني هذا كامله هنايا راه هو اكس وهذا هو ايغريك، يعني فيما بانت لك اكس غادي تعوضها بهذا الشيء كامل في هذا القانون، غادي تعوضها بهذا الشيء كامل. وفيما بانت لك
إيكغيك غادي تعوضها بالزد، دونك كتساوي إكس بلس إيكغيك موان دو، هادي كاملة راها إكس ها هي، بلس لإيكغيك اللي هي زد ناقص جوج، كتساوي إكس بلس إيكغيك بلس زد موان كاتر. علاش؟ حيتاش عندك بلس اي كوميتاتيف دون ار، عندنا بلس كوميتاتيف دون ار، يعني عندنا الحق نبدلوها، يعني نجيب هذه لهنايا وندي ناقص جوج لهنا، ما عندي حتى مشكل. دابا غادي ندوزو نحسبو، دابا هذه حسبتها لقيت فيها هذا الشيء، دابا غادي نزيد نحسب هذه باش نشوف واش متساويين. اكس ايطوال إيكغيك ايطوال زد كتساوي شحال؟ يعني هذه اكس بحال قلتي هنايا، هاد اكس كتعني لك هاد إيكغيك، هاد إيكغيك كتعني لك هنا الزد، يعني اي بلاصه لقيتي فيها اكس هنايا عوضها بإيكغيك، اي بلاصه لقيتي فيها إيكغيك غادي تعوضها بالزد، يعني كتساوي اكس ايطوال ما غاديش نقيسها عاد الاقواس، غادي ندير إيكغيك بلس زد موان دو. دابا في هاد الحاله عاوتاني عندك هاد الشيء كامل هو إيكغيك، و اكس هي اكس، يعني اي بلاصه لقيتي فيها اكس كتعوضها باكس ما كيتبدل والو، بلاصه إيكغيك غنديرو هاد الشيء كامل، دونك اكس بلس إيكغيك يعني إيكغيك بلس زد موان دو عاد موان دو كتساوي اكس بلس إيكغيك بلس زد موان كاتر. ها نتوما الا لاحظتوا معايا اكس بلس إيكغيك بلس زد، اكس بلس إيكغيك بلس زد موان كاتر، يعني لقينا نفس الحاجه، يعني لقيناهم متساويين، دونك ما عرفتش واش كيبان لكم، كيبان لكم دونك ايطوال اي اسوسياتيف. دونك دابا الا لاحظتوا معايا كما قلت لكم داك الطريقه ديال تستعمل يديك، يعني دابا ها هي لاسوسياتيفيتي راني بينتها، دابا بقاو لي هاد الثلاثه الاخرين، بقات لي دابا لا كوميتاتيفيتي ما بغاتش تخرج ليا كاع عيش، وبقات لي لي مونوتر، وبقى لي لي مون سيميتريك، يعني دابا هذا بينتها مزيان، تهنيت من هاد الصبع ساليت منه، بقاو لي دابا ثلاثه، وهاد الثلاثه الا لاحظتوا معايا لا فيديو راه وصلنا ل 12 دقيقه اخويا، يعني راه ما نقدرش نكمل دابا، دونك غادي نخليوها حتى لا فيديو الجايه ان شاء الله. المهم الدراري الا عجبتكم لا فيديو كما كنقول لكم ديما ما تنساوش تدعمني بلايك، يعني غير كليك راه ما تزيد والو ما تنقص والو، كليك على لايك، وما تنساش تبارطاجي لا فيديو مع صحابك، كاين اللي باغي يستافد، يعني ما تخليش الفيديو يوقف عندك، ما تخليش المعلومات توقف عندك، وغنقول لكم دابا الدراري حتى الفيديو الجاي تهلاو الدراري.